Déjà, salam alaikum, j'espère que vous allez bien. Comme زين إن شاء الله. Donc, حبيت ندير لكم زعما خلطة، الخلطة هذه pour la collation les jeunes, ok. La collation les jeunes واش حبيت نبارطاجي لكم comment choisir la collation et comment surtout comment يعني comment disperser le nombre de calories par jour. Ok, parce que pratiquement une personne qui consomme par jour, ça a 1500 calories. Nous avons deux personnes, ok, deux personnes. Les deux personnes, ils consomment 2000 calories, ok. Après, la personne, elle va grossir, ou l'autre, elle va maigrir, elle grossit pas, elle ne se mange. Là, il y a une différence. La différence entre les gènes, c'est que ça dépend de la chronologie et les quantités. Bon, ils ont la même qualité les gènes, ils ont le même chose. Ok, ياخذوا نفس الشيء في الماكله تاعهم مي كي ياخذوا نفس الشيء واحد اسمه ما نهضروش على لي زوتر فاكتور جينيتيك اي تو سا ماس مسكولير اكتيفيتي فيزيك نسيو فيكسيو لا كونسونطراسيون ديالنا والتفكير ديالنا في عامل واحد هو لا كرونولوجي اي لا كونتيتي. اوكي كاينه اون بيرسون اللي كي تاكل دو ريبا بار جور زوج في النهار لي جين اي شاك ريبا تضرب فيه 1000 كالوري. باغ اكزومبل تاخذ دو بيتزا بار جور، تاخذ دو بيتزا، لي دو بيتزا فيهم واحد 1000 كالوري باسكو بيتزا تاع 400 غرام ا بوبري فيها واحد حتى 1100 كالوري لي جين. لو كان تكون معمره اوكي نضربها معمره بالصومون، نضربها بالفرامج ونضربها بيان بلا صوص اي تو سا نلحق لواحد 1100 كالوري. كون نضرب دو بيتزا بار جور راني خرجت في واحد 2000 كالوري 2400 كالوري. كي لا ديفيرونس لي جين؟ نعطيكم نصيحه، انا هنا حبيت راح نوجد لا كولاسيون ديالي لي جين. لا كولاسيون كيفاش تقدروا توجدوا لي كولاسيون؟ لي كولاسيون وشنو هو الهدف من لي كولاسيون ولا اللمجه ولا علاش لازم ناكلوا على 11 ولازم ناكلوا العشيه على 4 القهوه تاع العصر لي جين. اوكي علاش؟ ديجا لا بروميير دي شوز هادو لي دو كولاسيون يخليوك يكون عندك ان اكيليبر، يكون عندك توازن يعني في طريقه الاكل تاعك. علاش؟ لو كان انت من الوحده ما تاكلش حتى ل7 تاع العشيه، اوكي حتى ل7 تاع العشيه، هنا راح تشوف روحك باللي راح تجوع بزاف. يا سي تو تافي نورمال. كي نجوعوا بزاف ناكلوا نابورت كومون، نبداو غير نخلطوا ونبداو غير ناكلوا. اوكي باسكو سي لا سونساسيون دو لا فان اللي تخلي الانسان ياكل بطريقه غير جيده. سي ان بوان كي تري امبورطون. مي لو كان ندير اون بتيت كولاسيون، اون كولاسيون لوجيك جواه يعني القهوه تاع العصر كيما نقولوا لها حنا غير 17 هنا ما نكونش جيعان بزاف. دوكا لو شوا تاع لي كولاسيون، دوكا انا حبيت نهضر على لي كولاسيون تاع 11 اي سورتو تاع العشيه لي جين. دونك هنا كيفاش نخيروا؟ لازم لا كولاسيون ديريكت لي جين تخموا باللي لازم تشوفوا فيها شحال فيها من كالوري. اوكي شحال فيها من كالوري باسكو علاش؟ لو كان تاخذ اون كولاسيون ماغري صغيره باغ اكزومبل ناخذ انا دوكاتيك قهوه حليب، الحليب فيه السكر، اوكي فيه السكر ستاجير فيه اللاكتوز. اللاكتوز هو سي ان سكر كومبلكس ستاجير غلاكتوز اي جلوكوز. كاين بزاف راهم يديروهم يضحكوا لي جين. باش نقول لكم لو جروب ديالي سي ان جروب ايدوكاتيف. اوكي الهدف ديالي من انستغرام هو هدف تربوي صح. دونك كاين ناس بزاف اللي ماهمش فاهمين المعنى تاع لي بارطاج ديالي و سا مديرونج با يفهموا ولا ما يفهموش. ماغري لا ما فهمتوش المعنى اوكي لي جين حبيتوا تضحكوا كاين 1 مليار دو باج، كاين لي زانفلونسور معمره اللي يضحكوا. روحوا ضحكوا شبعوا ضحك، موتوا بالضحك. مي هنا جو كروا كو فوتر بريزونس في لا بلاتفورم ديالي اي ريغولي ا شاك فوا سور نيبورت كيل اكسيون انا ما تضرنيش، انا سا ديرونج با دو تو. اني ليكم برك راكم توجعوا في قلبكم معايا. اوكي راكم تشوفوا واحد يهضر غير على الماكله وجاتكم بيزار كي راجل لابس طابليه. اسكو سي بيزار نورمال؟ اسكو الطابليه كي كرياوها بقاو يلبسوها غير رجال؟ طابليه الهدف منها كي نتوسخوا خديوه هنايا باش نغسلوا باش ستاجير باش نعاونوا روحنا في الخدمه. هاي لا ريفليكسيون اوكي. اي دونك نو مانيش داير عليهم، اني نفهم فيهم. او كونترير سي ان بوت ايدوكاتيف باش نفهمهم برك. اي دونك دو كو سي vous avez besoin de rigoler وتضحكوا يا اوكان سوسي. يا دي باج يا دي زانفلونسور اللي يقتلوا بالضحك بلا ما نقوله لكم. معمرين روحوا عند مراد عوديه تتفسخوا بالضحك. انا من نحب نضحك نروح عند مراد عوديه اضحكوا تموتوا بالضحك. دونك لي جين انا حبيت نكمل في لافونسي ديالي. لا كولاسيون ديالكم لي جين il faut pas qu'il dépasse les 250 à 300 calories parce que لو كان une collation dépasse تروح ل 450 500 calories par exemple قهوه خفيفه ظريفه نضرب
نضرب حبه زعما قهوه حليب. ما تنساوش بلي الحليب فيه اللاكتوز لي جين، واللاكتوز هو سكر معقد ثنائي، هو عباره عن لاكتوز بلس جلوكوز، اي دونك دوكو لو نومبر دو كالوري يكون فيه بزاف. لا بروميير دي شوز هكذا. تزيد تضربوا معاه زعما 2 حبات كاطو، كاين اللي يضرب معاه 2 حبات بقلاوه حبه بقلاوه لي جين راهي في واحد 150 كالوري. ça dépend باش مخدومه، باسكو مخدومه ديجا بالزبده، خير البقلاوه كي تجي تخدموها تعمروا لها بالزبده وفيها العسيله. دونك دوكو راكم لحقتوا لواحد 400 كوم سي كو سي اون كولاسيون ما شبعتكمش بزاف، مي اون تيرم دو كالوري لو كان التفكير ديالكم يولي على حساب السعرات الحراريه تلقاو روحتكم باللي كليتو 500 كالوري بلا ما على بالكم، وانتوما ديروا في بالكم باللي تقولوا مانيش ناكل بزاف، راني ناكل شويه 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 شويه، مي لا كونتيتي اون تيرم دو كالوري في الحساب تاع لي كالوري بزاف عليكم لي جين. دونك دوكو انا حبيت ندير لكم اون كولاسيون مليحه تشبعك وما فيهاش بزاف لي كالوري. كيما راكم تشوفوا لهنا ديجا وجدت هنا لي فخوي، هنا اون شوازي لي فخوي لي جين، هنا عندي النكتارين وانا عندي العنب لي غيزان. نحضركم لي غيزان نقدروا ناكلوهم، العنب بنين سيرتو كي يكون الله مسكا بنين حلو تقدر تاكل. شوف 2 عناقد بلا ما تحس. العنب فيه بزاف السكر لي جين، اوكي il faut faire attention. دونك باش نديروا حسابنا. دونك انا عندي ان فروماج بلون، عندي قهوه راح ندير تايجر، اوكي ارابيكا هذه. دونك ندير معاكم كاع لا كولاسيون ونزيد ستادير. علاش حبيت نشبح لا كولاسيون ديالي ليكم باسكو تشوفوا. اي لا دوزيام دي شوز ننصحكم كي طيبوا شبحوا لي جين، شبحوا كي تشبحوا تحسوا روحتكم باللي درتوا اون كولاسيون باللي كليتوا في لا ميموار ديالكم. فوزالي اونغيستري فوتر بوز، سينون راك في الطريق تمشي تدخل تاكل حبه ميلفاي وتخرج. صدقوني لو كان غدوه من داك يقولوا كليت حبه ميلفاي نو، ما يقولوش كليت، يقولوا كليت كاطو نو، ما كليتش كاطو ما تشفاش. دونك il faut se poser quand on mange et c'est un point qui est hyper important. تحس روحك بلي راك تاكل لي جين، اوكي. et donc du coup انا سي سامبل. عندي لو فروماج بلون هذا، واش راح ندير له؟ نحطو هنا، نزيد له شويه شويه عنب، نزيد نزيد شويه دوزيام كوش، ونزيد له شويه نكتارين. ابخي نروح مع لا تيلي بالقهوه ديالي. ماشي لازم ناكل مع القهوه، ماشي لازم ناخذ لي جين، ناخذ ستادير لو بان، ماشي ناخذ ستادير العجائن، ماشي لازم ناكل دي زيدغات دو كاربون، ماشي لازم الخبز نجوز به القهوه حليب ولا الكاطو نجوز بها ولا نو. هنا سي بلوس بوغي د فيتامين. هنايا عندنا لي بروتيين دو لي سي لي كازيين، عندي لو كافي لي كافيينو ديبوندون. عندكم حتى 150 ml par jour سي كول، اوكي. مي اون ديباس با لي 150 ml باسكو راح تقيسوا الغده الكظريه اللي جين. il y aura une libération tout le nerveux ou libération تاع الكورتيزول. والكورتيزول ça fait pas longtemps سمحوا لي هضرنا على بلي سي اون هرمون دو ستريس، لو ستريس يخليكم تطلعوا يعني ديروا اون ريتونسيون دو. باسكو علاش راح تخزنوا كميه من الملح على مستوى الخلايا ديالكم. علاش هذه جان كي كميه تاع الملح على مستوى الخلايا تطلع، علاش ديروا اون ريتونسيون دو؟ علاش الخليه ديالكم تخزن الماء؟ باش تكونوا على بالكم بلي الخليه هي وسط عمل، اوكي. كيما في الوزين راكم تخدموا، اوكي. كي تكون تخدم عندك دي كونديسيون ا ريسبكتي. كل واحد مريح في البيرو ديالو، ما تقدرش تروح فاي فيان كيما حبيت. كاينه اون بورت تدخلوا منها وتخرجوا منها في وقتكم تخرجوا. نفس الشيء بالخليه. الخليه عندها وظائف، والوظائف ديالها الوظائف تاع الخليه هذوما لازم لها وسط ملائم. سيتاجير هي دي كونسونطراسيون تركيزات تاع كاع الاملاح المعدنيه وتاع لي مينيرو هذو يخليوها تفونكسيوني بطريقه جيده. كي الملح لو كلورور دو صوديوم تاخذوا بزاف الملح، يعني الملح يدخل داخل الخليه، لا كونسونطراسيون تاع الملح داخل الخليه تكبر. كي يكبر هنا اسخا بيرتوربي الخليه باسكو لا كونسونطراسيون كبيره بزاف. لو كور ديالكم واش راح يدير؟ راح يخلي الماء يدخل، اي سي لي غان كي فونكسيون دون تيل مانيير. الكليتين راح يجريو، راح يحبسوا لكم عمليه التبول، اوكي. تولوا حاشاكم ما تبولوش بزاف. علاش؟ باش تخبوا الماء اللي تشربوه تخبيوه على مستوى الخليه، باش تنقصوا من تركيز الملح الزائد على مستوى الخليه. دونك هنا لي جين كون تاكلوا بزاف ملح راح تزيدوا لا ريتونسيون دو، تخبيو الماء. ولا خبيتوا الماء لي جين، لو كان لو بوا ديالكم اليوم راه يتكون حتى 65% 70% من ماء، راح تخبيو 1 2 3 لتر تاع ماء فواغ بلوس عادي. لو كان ستادير تاخذوا اون دومي سيل ما راحش تخبيو الماء، الكليتين تاعك ما راحش يحسوا بلي كاينه اون كونسونطراسيون كبيره. بون سي لو سيرفو كي جير. اي دونك دوكو كي ما كانش كونسونطراسيون راح ديروا عمليه تبول بطريقه جيده، اوكي. لو كان لا كونسونطراسيون تاع الملح تكون ناقصه راح عمليه التبول تنقص.
اوكي تزيد باش تخلي لا كونسونطراسيون تاع لو سيل داخل الخليه تزيد باسكو الجسم ديالك ما تنساش بلي الكلور دو صوديوم بوتاسيوم ما تنساش بلي حنا ديجا لا كونتراكسيون تقلص العضله قريناها بكري وكاع تعرفوا بلي دخلت البوتاسيوم الصوديوم لو كان يكون كاين خلل في كميه الملح اللي تكونسوميها تولي جور يقدر قلبك يحبس لي جين باسكو القلب عباره عن ميوكارد سي هو عباره عن عضله سي بور اللي عندهم لا طونسيون لازم يحبطوا الملح اوكي باسكو سينو راح يديروا ريتونسيون دو اي دونك ماشي مليح ليهم اوكي راح يخبيو بزاف الماء الوغ لي جين دونك نوريكم برك لا كولاسيون سي سامبل دونك لا بروميير دي شوز قبل ما نبدا نوجد لو كافي ديالي انا بالكم بلي الكافي ناخذ تايجر دونك بون لو كافي هنا نوريكم هنا برك باش تشوفوا كيفاش نبريبار الكافي ديالي سامبل لي جين اي ني با ترو سورسي يعني سي اون فيديو سامبل ان لايف سامبل اللي حبيت فيه نوريكم كيفاش تقدر دير اون كولاسيون سامبل مليحه خفيف ظريف دونك شويه ماء دونك القهوه كل واحد كيفاش على بالكم دونك سي سا لي جين il faut bien respecter les collations تاعنا on dépasse pas les 450 calories et le menu تاعكم et les repas تاعكم ماشي دي روبا اللي تخموا بهم على حساب لا كونتيتي اللي تاكلوها تقدر تاكل اون كونتيتي كبيره مي لو نومبر دو كالوري ماشي طالع بزاف اوكي ماشي طالع بزاف دونك هنا دوك القهوه تطلع ندير معكم لا كولاسيون نكملوها ونعرضكم اللي حاب ياكل دونك فوالا لي جين دونك نروح هنا واش لو شوا ديالي وعلاش خيرت اليوم خيرت لو فروماج بلون لي جين باسكو براتيكمون فيه البروتينات تاع الحليب اوكي اللي جايين في الحليب يسموهم لي كازيين لي جين عندهم الخاصيه تاعهم هو عمليه الامتصاص تاعهم تطول سي بور سا لي زاتليت اللي يديروا البودي بيلدينغ لي جين يحبوا يحافظوا على العضلات ديالهم يكونوا في مرحله التضخيم في الليل قبل ما يرقد يضرب دو فروماج بلون باش يخلي باسكو عمليه الامتصاص تاع هاد البروتينات راح تطول باش يقدر يغطي فتره النوم تاع الليل تاعو بلي كازيين سينو كاين دي كازيين يتباعوا لو بلو نورمالمون دو موند مي لو فيت كو لا كان تقدروا تاخذوا الجبن يعني الطازج هذا خير من اللي تاخذوهم اون بودغ لي جين اوكي دونك فوالا هنا دونك نحطوا شويه الفرomage بلون ابخي نقدروا نزيدوا شويه عسيله اوكي شويه غرفه صغيره تاع عسيله ما تنساوش بلي العسل مالغري تو مليح مي مسكر فوالا ابخي عباد تحطها في الجدار تاكلها لو بلو نورمالمون دو مون ما نكثروش بزاف وناكلوا حبه اونتر طون بون راني قصت شويه لي بوردور مام الصباح لي جان تقدروا ديروا واحد هاك بور لا فامي سورتو بور لي زونفون ولادكم لازم يوالفوا باللي ياكلوا حاجه هيلتي لي جين دونك فوالا هنا يعني مش تاكل هيلتي لي جين لازم يكون عندك شويه فن برك وتعرف كيفاش تطيب كي تكون تعرف واش طيب برك وكيفاش طيب دونك راكم تشوفوا لهنا ديجا لي غيزان راهم من تحت ابخي عندي دونك نكوبيهم كيما حبيتو لي جين اي سانسيرمون يجيكم بزاف بنين ابخي تقدروا تزيدوا له لي زيبيس عادي كان يزيدوا هنايا يزيدوا الكركوما لي جين الكركوما سي ان انتي اكسيدون تري بويسون دونك فوالا ديجا هنا نزيد لها شويه عسيله برك لي جين شويه تاع العسل انا عسل اللي نكونسومي ميلي اوكي دونك يتباع في المارشي لي جين عسل حره دونك فوالا بتيت كونتيتي ما نروحوش بزاف سي ان بلا هيلتي لي جين ان بلا هيلتي عادي لو بلو نورمالمون دو موند دقيقه فوالا العسيله تقدروا ديروها في الديبي ولا تقدروا ديروها ابخي فوالا دوك تحبط العسيله اون تو لي كا في بوردور القهوه راهي طابت فوالا لو كافي طاب ها اون كولاسيون اكسترا نوريكم برك لي جين نطفيو على الكافي فوالا لو كافي تاعي هاوليك عم بالكم بلي هاد لا سوباب هادي دير لي توجور لا موس شوفوا لا موس اللي دارتها لي سي سامبل
العسيله شويه بالفوق ها بقاو لي هادو نكملهم. دونك بتيت كولاسيون نوجدها ميم با في ربع ساعه. اي جو برون انا المولتي فيتاميني تاع لا جورني اللي جان درت ديجا اون فيديو ناخذ بولي فيتاليجين en forme de sirop. هذايا يتقدر pour les enfants ou là pour les adultes, ce n'est pas un problème. Donc درت عليه déjà une vidéo, la prochaine fois نعاود نهضر. Donc voilà les jeunes, la collation ديالي. Donc ماشي لازم كرواسون غاتو و ارومارو والحكايات دو طونز ا اوتر معليش اوكي. واش نقول لكم لي جان شوفوا شحال شباب شابه وبنينه نقول لكم صحه قهوتكم سورتو ان كافي. دونك انا ناخذ الكافي ديالي صحه قهوتكم نهاركم زين ان شاء الله. سلام.